دجاج محمر حيجيكم كيما تاع برا سوا سوا وبنتو ما تتشبعش. تبعوا معايا التتبيله تاع اليوم، ما كومش حين تبدلوها من اليوم. اول حاجة جبت ورق الطهي، درت له شوية تاع ما وحطيته في ال moule تاعي، قطعت حبه تاع بصل، درت نص دجاجه وفلفله. نجيكم التتبيله، عندي جوج مغارف تاع زيت، ملح، فلفل كحل، توابل الدجاج، 3 فصوص ثوم، كزبر، نص مغرف تاع زبده، مغرفه تاع هريسه ونص حبه تاع قارص. خلطوهم بال bien ودهنوا بهم الدجاجة تاعكم. تحبوا ديروا دجاجه ولا cuisse ولا جناحتين، انا درت شوية جناحتين ودرت نص تاع دجاجه، جات بزاف بنينه. دهنوها بالطريقة هذه، سيو توصلوا les épices لكامل بلايص، وديروا ربع كاس تاع ماء، ومن بعد غطيوها papier aluminium تاعكم وخليوها في ال four مده نص ساعة. ومن بعد عاودت جبتها، جبت طماطم ال pâte، دهنتها مليح، درت لها شوية تاع ماء ودهنتها، وزدت حطيت فوق هذيك la sauce وحطيتها تحمرت من الفوق، جات بنه ما تتشبعش. وزيدوا معاها شوية تاع les frites وتجيكم ما شاء الله. à la prochaine.